بونجور لي زامي. غادي نشوفوا اغلب النعوت اللي تستعمل في اللغه الفرنسيه بشكل كبير، وغادي نفهموا نفرقوا ما بين الاسم وما بين الصفه. c'est-à-dire on va apprendre la différence entre l'adjectif et le nom. مثلا تنقولوا النفاق بالفرنسي سميتو ليبوكريزي، هذا هو لو نون، هذا هو الاسم. اما الصفه c'est-à-dire l'adjectif وهي منافق، hypocrite، هذه هي l'adjectif. وهذا الشيء غادي يساعدك بزاف في الهضره والفهم ديال اي حاجه تقالت بالفرنسي، سواء في الاخبار او في الافلام. اي فوالا سي بارتي. لا فريم هي العياقه، هذا هو لو نون الاسم. اما لادجيكتيف يعني الصفه ديال الانسان اللي فيه العياقه تيتسمى لو فريمور او بيان لا فريموز، يعني انسان فيه العياقه فريمور، هذه هي لادجيكتيف. تنقولوا تي اون فريمور يعني انت فيك العياقه. ليبوكريزي وهو النفاق، ليبوكريزي. الصفه يعني لادجيكتيف الانسان اللي فيه هذه الصفه هذه تيتسمى ليبوكريت. ليبوكريت تنقولوا جو نو سوي با ان هيبوكريت، انا ماشي منافق، يعني داكشي اللي في قلبي على لساني. لا جينيروزيتي وهو الكرم، هذا الاسم لو نون. اما لادجيكتيف وهو جينيرو او بيان اون جينيروز، يعني انسانه كريمه سخيه. لا فروادور البروده، لا فروادور الانسان اللي فيه البرد تيتسمى فخوا او بيان فرواد. لا باريس وهو العجز، لا باريس. باريسو وهو لادجيكتيف، هو النعت وهو الصفه. تنقولوا فوزيت ان باريسو ولا توي ان باريسو ولا توي اون باريسوز، انت معكازه. لا موديستي التواضع، الانسان اللي متواضع وهو لادجيكتيف تيتسمى ان موديست. موديست يعني هذا لادجيكتيف الصفه. لا موديستي وهو الاسم. لا ميشانسيتي وهو الشر، لا ميشانسيتي هذا الاسم. الانسان اللي فيه الشر تيتسمى شرير وهي ميشان، هي كانت في الفيمينين ميشانت. لا سنسيبيليتي الاحساس، لا سنسيبيليتي الانسان اللي فيه احساس زايد يتسمى سنسيبل، اون بيرسون سنسيبل. تنقولوا جو سوي سنسيبل اوز اودور، يعني انا عندي حساسيه من الروائح، مثلا نقدرش نشم الروائح الكريهه مثلا. جو سوي سنسيبل اوز اودور. ليغويزم الانانيه، تيبغي غير راسو، ليغويزم. ليغويزم الانسان اللي فيه الانانيه تيتسمى ان ايغويست، يعني هذه هي لادجيكتيف، ان ايغويست اناني. لاغوغونس يعني شي واحد تيكون متكبر متعجرف حاس براسو، هي لاغوغونس التكبر. اون بيرسون اغوغونت يعني انسان حاس براسو، اغوغون لادجيكتيف اغوغون. لامور وهو الحب، هذا سي ان نون اسم، ولكن الانسان اللي تيكون تيحب تيتسمى محب، امورو. ولا البنت تتسمى اموغوز، لادجيكتيف اموغوز. لينيرجي الطاقه، لينيرجي الحيويه والطاقه. والانسان اللي تيتميز بالحيويه والطاقه تيتسمى اون بيرسون انرجيك، يعني ما تيقلش، يعني خفيف، انرجيك حيوي. لونفي وهو الحسد، لونفي الحسد. انسان اللي تكون فيه الحسد تيتسمى محساد، بالفرنسي تنقولوا انفيو ولا انفيوز، محساده، انفيو باكس. لوبتيميزم وهو التفاؤل، لوبتيميزم ضد ديالها وهو التشاؤم، لو بيسيميزم. لوبتيميزم وهو التفاؤل، لوبتيميست وهو انسان متفائل، لادجيكتيف وهو لوبتيميست. يعني هادو كلهم يعني دي زادجيكتيف يعني تري تري زوتيليزي اون فرونسي، يعني هادو هما النعوت اللي تستعملوا بزاف في الفرنسيه. لافاريس وهو الزقريم، لافاريس انسان زقران تيقولوا اون بيرسون افار، زقران، اون بيرسون افار. لونوي وهو الملل، ولكن اذا كان انسان ممل تيتسمى او تيحس بالملل تيتسمى انويو ولا انويوز، انويو ولا انويوز. ليسبوار، ليسبوار هو الامل، هذا الاسم لادجيكتيف ديالها وهو اسبيرون، ان اسبيرون وهو انسان اللي فيه مشبع بالامل، ان اسبيرون ولا اون اسبيرونت. لومور وهي الفكاهه، لادجيكتيف ديالها وهو هيوموريستيك، هيوموريستيك فكاهي. لانتيليجونس الذكاء، تيطيرها في السماء، ولكن الانسان اللي تيكون ذكي تيتسمى انتيليجون، الفيمينين تنزيدو انتيليجونت. لوريجيناليتي هي شي حاجه اوريجينال اصليه، لوريجيناليتي
يعني شي حاجه ماشي كوبي كولي، شي حاجه اوريجينال. اوريجينال الصفه يعني لادجيكتيف. لا بارباري هي الوحشيه، اون بيرسون باربار انسان متوحش. لا بارباري وهي الوحشيه، لادجيكتيف باربار. لا بيتيز هي البساله ولا لا بيتيز او البلاهه. اما انسان اللي تيكون فيه هاد البلاهه ابله تيتسمى بيت. لا كومباسيون، لا كومباسيون هي ديك الشفقه والرحمه. لا كومباسيون لادجيكتيف ديالها هي كومباسيونيل. لا كونفيونس وهي الثقه. لا كونفيونس اما انسان اللي فيه الثقه اون بيرسون كونفيونت ولا كونفيون، ان نون كونفيون يعني انسان ذو ثقه. لا كونستانس وهو شي حاجه ثابته. لا كونستانس كونستان ثابت، انسان ثابت يعني هذه هي لادجيكتيف. لا كوبيديتي طمع. لا كوبيديتي طماع كوبيد لادجيكتيف وهي كوبيد. لا سوليديتي يعني القصوحيه، لادجيكتيف ديالها هي سوليد تنقولوا لو فير اي سوليد، الحديد قاصح. لا فولي الحماق، ولا انسان تيكون حماق تنقولوا اون بيرسون فو، اون بيرسون فول يعني في الفيمينين، اون بيرسون فول ولا ان نوم فو، انسان احمق. لا فورس القوه، ولكن انسان قوي تنقولوا اون بيرسون فورت. t'es un homme fort comme un turc تنقولوا il est fort comme un turc صحيح بحال c'est un adage. لا ليبرتي الحريه، لا ليبرتي الحريه تنقولوا je suis libre. l'adjectif je suis libre، je suis libre انا حر. لا بور وهي الخلعه، ولكن الانسان اللي فيه الخلعه تيتسمى بور ولا بوروز. لا ريغولاريتي شي حاجه منتظمه، لا ريغولاريتي وشي حاجه لادجيكتيف ديالها هي ريغوليي، شي حاجه بانتظام. ريغوليير انا مثلا تندير الرياضه دون فاسون ريغوليير بشكل منتظم، يعني 3 فوا بار سيمين مثلا. لا طوندريس يعني شي حاجه طوندر يعني رطبه، لا طوندريس طوندر يعني رطب، طوندر لادجيكتيف طوندر. لو كوراج الشجاعه، لو كوراج ولكن الانسان تيكون فيه الشجاعه تيتسمى كوراجو، اللي كانت مرة تنقولوا كوراجوز. لو بيسيميزم شفناها قبيله وهو لو كونترير ديال لوبتيميزم يعني التشاؤم. لو بيسيميزم وهو التشاؤم، لوبتيميزم وهو التفاؤل. بيسيميست وهو انسان متشائم. لا باسيونس وهو الصبر، انسان صبور تيتسمى ان homme patient، انسان صبور، رجل صبور. لا جونتييس الظرافه، انسان ظريف تيتسمى جونتي، اون في جونتي بنت ظريفه. لا دوسور الرطوبه، شي حاجه رطبه ملسه رطبه، لا دوسور. لادجيكتيف وهو دو، فيمينين دوس. لا لاشتي وهو الجبن، ماشي الجبن اللي تناكلوه، الجبن يعني بمعنى الخواف وبمعنى انسان ما عندوش واحد الضمير وما عندوش اخلاق. لاش بحيث تقولوا بالدارجه شماته، ان لاش شماته. لا نايفيتي هي الفطره، لا نايفيتي هذا الاسم. اما انسان نقولوا اون بيرسون نايف انسان على نيته، بهذا المعنى انسان نيه نايف، ولا بنت نايف يعني هذه هي لادجيكتيف. لا ترانكيليتي وهو الاطمئنان والهدوء. لا ترانكيليتي شي واحد مطمئن تيتسمى ترانكيل، اون بيرسون ترانكيل انسان مطمئن. لا سامبليسيتي البساطه، لا سامبليسيتي سامبل لادجيكتيف هي بسيط، سامبل شي حاجه ماشي معقده، سامبل بسيطه في الفهم ولا بسيط، المهم سامبل. لا سالتي هي الوسخ، لا سالتي سال هي مسخه، هي لادجيكتيف. ليمونسيتي الشساعه، مثلا تنقولوا لا مير ايمونس شاسعه، ايمونس هي لادجيكتيف.
لا ديورتي هي القصوحيه. لا ديورتي دور هي قاصح l'adjectif. لا سيفيريتي القصوحيه والخشونه بجوج كوكتيل. لا سيفيريتي بحال تنقولوا انسان بالدارجه تنقولها مكروه تقريبا، هذا هو المعنى اللي قريب ليها. لا سيفيريتي انسان قاصح وخايب وفيه الخشونه. لا سيفيريتي وهو داك الخشونه. سيفير انسان المهم فيه الخشونه فيه. لا سيليبريتي الشهره. لا سيليبريتي سيليبر هي مشهور. النعت الصفه. لا فاسيليتي السهوله. فاسيل هي سهله. فاسيل سهله مهله. لا فيرتي وداك الفخر. لا فيرتي انسان تيكون فخور تيتسمى اون بيرسون فيير، انسان فخور. لا بوبولاريتي وهي الشعبيه. لا بوبولاريتي انسان اللي تيكون شعبي تيتسمى اون بيرسون بوبولير شعبي.